اليوم جبت لكم وصفة صابلي بحلوة الترك بزاف شباب وبنين. هاد الوصفة ما تنسوش تدسوها للعيد، ديكوره بزاف شباب ويجي تاني بنين للعيد. des fois بحال لنا نبغوا نبدلوا الاذواق، غادي نديروا صابلي بحلوة الترك. هنا عندنا الزبدة، زدت عليها حلوة الترك نص كاس ونص كاس سكر glacé، نغربلوه كيما راكم تشوفوا. المقادير غادي نكتبها لكم كاع في التالي تاع الفيديو. هنا درت لحظة، درت la vanille وقرصه ملح وصفار البيض والجنجلان محمص ومرحي والكاوكاو محمص ومرحي، ونطلعهم غاية حتى نتحصلوا على كريمة. من بعد نزيد الكاكاو ونغربلوه والفرينه وقرصه خمارة الكاطو، ونلم العجينة نتحصلوا عليها طرية، ما تقصحوهاش، surtout تاع الكاكاو ما تبغيش نقصحوها. انا طبعت بهذا الطابع كيما راكم تشوفوا. شوفوا الطابع اللي يجي pointu، القلب pointu، هذاك يخرج لكم الصابلي تاعكم شباب، وندخله الكوشة يطيب. هنا غادي ندير الكريمة تاعي، درت الزبدة وحلوه الترك ومغرف نيسلي كراميل ومغرف عسل، نطلعهم غاية بال batteur ونديروها في الكاطو بعد ما يطيب. وغادي نديرو النيسلي في الوسط وديروا جوز ولا بندق كيما تبغون. بلعوا الحبة تاعنا وسقموها من الجناب كيما راكم تشوفوا، سقموها باش يجيكم شكلها شباب. ونعاودو نكلاصوها. هنا كلاصيت بشوكولا الوجدان، زدت لها غير شوية تاع زيت، ما تزيدوا لها والو، ذوبتها وزدت لها الزيت. غادي من بعد نوريكم فيديو كي تذوبوا الشوكولا باش ما تخسرش معاكم. والديكور ديكوريت بهذا ال moule تاع السيليكون، درته بالشوكولا.